شوفوا لي على هاليبرة المسقسة والمنغنغ واللي بينهدى الملوك، وأحلى وأطيب من هيك يبرة ما رح تلاقوا. معنا كيلو ونص ورق عنب، غسلتهم وفورت عليهم تفويرة صغيرة وحطيتهم بمصفاية. وأهم شي بورق العنب يكون الورقة رقيقة وعروقه ناعمة. ومعنا كيلو رز مصري مغسول ومنقوع لمدة نص ساعة، ورح نضيف عليهم البهارات اللي هن معلقة كاري ومعلقة فليفلة ومعلقتين نعناع يابس، ورح نضيف نص معلقة فلفل أسود ومعلقة كبيرة توم مهروس ومعلقة ماجي وأربع معالق سمنة وربع كوب زيت، ومنقلب كل المكونات منيح مع بعضها. وهلا رح نفضيه بطبق كبير مشان نعرف نقلبه منيح مع اللحمة واللية. رح نضيف عليهم نص كيلو لحمة ضاني وربع كيلو لية ومعلقة ملح، ومعنا كوب مي مشان الرز ما يطلع مكتوم بقلب اليبرق. وهلا بنقلبهم كتير منيح مشان تتخلط كل المواد مع بعضها، وهيك قوامه كتير مزبوط.